هلو هلو، عاملين ايه؟ في الفيديو ده هنتكلم عن طريقة كتابة السي في عشان تقدم بيه على منحة. مبدئيا عايزة اقول لك ان الاكاديميك سي في اللي احنا بنستخدمه لاي دراسة اكاديمية، سواء بتقدم في جامعة، بتقدم في منحة، بتقدم على بحث علمي، مختلف شوية عن البروفيشنال سي في اللي بنقدم بيه على شغل. الاكاديميك سي في عادة ما بيكونش ليه طول محدد، ممكن يبقى لغاية 10 صفحات لو عايز، ولكن المنح عادة بتشترط انه يكون ماكسيمم صفحتين، وبيركز اكتر على البحث العلمي، على اي حاجة اتنشرت لك، على اي نجاحات حققتها في وقت الدراسة، على الاكسترا كوريكولرز او الانشطة اللا صفية، على اي جوائز اخدتها، على الكورسات واللغات والمهارات بتاعتك والبرامج اللي اخدتها، ولو انت عضو في اي بروفيشنال ممبرشيب، الاتحاد او اي حاجه تانية. وعايزه اقول لك ان حتى لو السي في بتاعك دلوقتي فاضي، فانت تقدر خلال سنه واحده تعمل سي في حقيقي انت فخور بيه. هقول لك ازاي، بعدين هوريك مثال حي على شخص بدا يبني السي في بتاعه خلال سنه واحده ووصل لواحده من اصعب المنح حول العالم. طيب انا عمري ما اتطوعت، عمري ما عملت حاجه غير الدراسه في حياتي، هكتب ايه في السي في ده؟ هقول لك ما تفكرش دلوقتي حالا هتكتب ايه، انا عايزاك تفكر ممكن تروح تعمل ايه دلوقتي عشان يبقى عندك حاجه تحطها. اولا ابدا دور على اي تطوع ممكن تنزله: جمعيه رساله، الهلال الاحمر، بنك الطعام، التطوع تبع اليو ان او الامم المتحده، جمعيه سند. ودي جمعيه لو عندك اي مهاره بتعرف تعمل اي حاجه بتروح تعلمها للطلبه اللي في دور الرعايه. تتطوع مع وزاره الشباب والرياضه انك تنظم اي ايفنتات او مؤتمرات. ما لقيتش اي حاجه، انزل تطوع في حضانه جنب البيت. ده اول تطوع انا عملته في حياتي، رحت حضانه وطلبت منهم ان انا اقعد 3 شهور الصيف اساعد المدرسه اللي موجوده في الفصل. او تطوع في اي مكتبه جنبك، عندك مكتبه اسكندريه، مكتبه مصر العامه في القاهره، اي مكتبه موجوده في الحي او المنطقه بتاعتك. من الاخر اي ابلكيشن لاي تطوع تشوفه قدامك املاه. هتلاقي كمان الحاجات دي على جروبس الفيسبوك، في جروبس كتيره جدا للتطوع سواء في مصر او في دول تانية. طيب غير التطوع عندنا الستودنت اكتيفيتيز او الانشطه الطلابيه. زي ايه؟ مفيش جامعه دلوقتي ما فيهاش ام يو ان او موديل يونايتد نيشنز. ده نموذج مصغر من الامم المتحده، بيعلمك ازاي تكتب وتعبر وتتكلم بالانجلش، ويفهمك السياسه دلوقتي في العالم كله ماشيه ازاي. مفيش جامعه تقريبا ما فيهاش اناكتس. ده نشاط طلابي فيه كل الاقسام، في ناس من هندسه وزراعه وطب وصيدله، في ناس من اعلام وتجاره. معظم جامعات مصر فيها ايزك، وده انا بعتبره نشاط مهم قوي لانك بتستقبل اجانب جايين مصر، وبالتالي بيثبت لاي منحه بتقدم عليها بعد كده انك بتعرف تتعامل مع ثقافات مختلفه. مفيش جامعه ما فيهاش تيدكس، وتيدكس ده هو ايفنت بتتعلم فيه ازاي تتكلم قدام الجمهور، او انت اللي بتنظم الايفنت. هتقول لي انا الجامعه بتاعتي ما فيهاش كل الحاجات دي، او انا لسه في مدرسه ما اقدرش اوصل للحاجات دي. هقول لك اقل حاجه مسابقات النحو والشعر بتاعت الاداره، تنظيم الاذاعه المدرسيه، برنامج انا متطوع اللي بينظم معرض الكتاب. دول بياخدوا من المدرسه ومن الجامعه. كمان دور على حاجات متخصصه بالمجال اللي انت بتدرسه دلوقتي وعايز تكمل فيه، او المجال اللي انت عايز تدرسه في الجامعه. فلو انت مثلا طالب في اعلام، دور على اي انترنشيب او تدريب في جريده، في اونلاين ماجازين، في ويب سايت. لو انت في السن من 13 ل 18 سنه، ففي اكاديميه بحبها قوي اسمها الجونيور اكاديمي، انا من خريجين الاكاديميه دي. دي عباره عن منحه مجانيه بتخليك تدخل بلاتفورم اونلاين بتقابل فيه ناس من ثقافات وجنسيات من حول العالم، بتكونوا فرق وبتحلوا مشاكل بتواجه العالم كله، وبعدين بتعملوا برزنتيشن للفكره بتاعتكم، فبتعلم فيه كميه سكيلز جباره. والفريق اللي بيكسب من كل مسابقه بيسافر امريكا في المؤتمر السنوي بتاعهم. لو مش لاقي كل الحاجات دي، بجد ادخل على جروبس الفيسبوك وهتلاقي كميه فرص مش طبيعيه. اسال الناس اللي حواليك، صحابك اللي دايما مختفيين ومشغولين بحاجه، روحوا قول لهم ان انا عايز اعمل حاجه جديده. المدرسين بتوعك او الدكاتره، اطلب منهم انك تبقى اسيستنت معاهم. حفلات المدرسه اتطوع انك تنظمها. صدقني حتى لو ما عندكش خبره في اي حاجه، لازم هتلاقي فرص مناسبه ليك. في خلال سنه واحده هيبقى معاك سي في انت فخور بيه. قبل ما اوريكم ازاي نبني سي في نقدم بيه على المنح، عايزه اوريكم مثال حي معانا. على مدار الكورس هيكون معانا طلبه كانوا مكانك او مكانك في يوم من الايام، تايهين مش فاهمين المنح دي عامله ازاي ونلاقيها فين، وبعد ما اشتغلوا على نفسهم قدروا يوصلوا لمنحه احلامهم. واحد منهم هو يوسف ايمن. يوسف ما كانش جايب مجموع كبير في الثانويه العامه، غير كليته مرتين، وفي يوم من الايام قرر انه هيدرس بره مصر بمنحه كامله، وبدا يشتغل على نفسه. وتعالوا اوريكم السي في بتاعه دلوقتي عامل ازاي. لو بصينا على السي في بتاعه هنلاقي ما شاء الله خبرات شغل وتدريب وليدرشيب او قياده، اتدرب في حاجات تبع وزاره التخطيط، نظم ايفنتات مع الامم المتحده، تطوع في بهيه واسباير ليدرز بتاعت هارفارد. ده غير الكورسات والسيرتيفيكتس. ولكن لو بصينا على الحاجات دي كلها هنلاقيها في 2024 و2025. ده سي في بتاع حد تفتكر انه شغال على نفسه من سته ابتدائي، ولكن في الحقيقه هو بعد ما خلص ثانويه عامه وفي السنتين اللي قضاهم هنا في مصر بدا يشتغل على نفسه. فتعالوا نسمع منه هو عمل السي في ده ازاي، بعدين اقول لكم ازاي ممكن تعملوا السي في. يوسف، واحنا بنبص على السي في بتاعك، انا قلت الشخص ده بيشتغل على نفسه من اولى اعدادي، من سته ابتدائي، لان ما شاء الله في حاجات كتير جدا. بس بصيت لقيتهم في اخر سنتين اللي انت اصلا كنت فيهم في الجامعه وهتروح تبدا بكالوريوس جديد. عملت الحاجات دي كلها امتى؟ هو انا بعد ما اترفضت من كذا منحه يعني وكده. بدات بقى ادور هم فعلا عايزين ايه. فعرفت طبعا التطوعات والتدريبات وكورسات وكده. ففي الاول بدات اخش على جروب على الفيسبوك
اسمه volunteering hub for Egyptians. ده كنت باشوف فيه بقى كل التطوعات اللي نازلة، وعرفت إن هو موضوع يعني حرفيًا كبير جدًا، قدّمت كتير، يعني قدّمت كتير جدًا. في نفس الوقت أنا كنت قعدت بتاع شهرين interview كل يوم interview مع الناس اللي هاتطوع معاهم يعني. اتطوعت مع كتير جدًا، اتطوعت مع FA Model وجمعية رسالة، وخدت تدريب من كون سفيرًا. يعني كل الحاجات دي ليها علاقة بتنمية مستدامة، وفي نفس الوقت في حاجة ليها علاقة بتخصصي اللي هو الURI، إن أنا مثلًا خدت حاجة ليها علاقة بالبحث العلمي، ده ليه علاقة شوية بتخصصي. فأنا حاولت أشمل إن أنا تخصصي وتنمية مستدامة حاجة يعني حاجة عالمية معروفة، وحاجة تانية بقى إن أنا أزود النتورك بتاعتي، وإن أنا يعني أطور من نفسي أكتر. وكمان بالنسبة للكورسات، بدأت بقى آخد كورسات ليها علاقة يعني بمجالي وكده، وبرضه حاجات ليها علاقة بالتنمية المستدامة. يعني أنا حاولت أفهمهم إن أنا فعلًا عارف الحاجات العالمية، وبرضه باخش في مجالي، وفي نفس الوقت باطور من نفسي. هم عايزين يشوفوا إن أنت أكتف، فأنا بجد كنت داخل لهم في الحتة دي إن أنا فعلًا أكتف في مجالي أو بره مجالي. طيب كنت بتلاقي الوقت منين؟ ما هو أنا بقى كنت ضغطت نفسي جامد، كده كنت في الكلية ما كنتش يعني مرتاح أوي، فكنت مخلّص وقتي كله في إن أنا أنزل أتطوع، وضغطت نفسي يعني. حاولت أرتب مواعيدي، عملت جدول، مع إنه تطوع وكذا حد قال لي ما ينفعش إن أنت تخش تطوع في كذا حاجة كده، ده غلط، خليك في حاجة واحدة بس. بس بجد أنا ما اهتمتش، يعني أنا قلت لأ، أنا عايز أخلص كل ده، وفعلًا يعني تعبت جامد جدًا عقبال ما أخلصه الصراحة. بس يعني نتيجته طلعت، يعني لقيت الCV أنا عارف أكتب حاجات في الCV، وكمان ده أنا في حاجات شايلها. يعني بجد ما تزهقش، يعني قدّم في اللي أنت عايزه في كلّه، وطوّر من نَفْسك لحد ما تحس إن أنت تمام. أنا خلاص الCV فعلًا فيه حاجات تبان إن أنا فعلًا عملت، مش كلام وخلاص، مش أي حاجة، حاجات ليها علاقة بمجالك، وزي ما قُلت لك حاجات ليها علاقة برضه بالحاجات العالمية. تعالَ بقى نطلع بالزمن قدّام شوية 6 شهور أو سنة، أنت دلوقتي معاك خبرات كافية عشان تعمل CV قوي جدًا تقدّم بيه على منحة، فتعالَ نشوف هنكتبه إزاي. مبدئيًا اتأكد إن المنحة مش طالبة فورمات أو tool معين للCV، لو بتقدّم على منح في أوروبا فنصيحتي تعمل الCV بتاعك بالEuropass فورمات، ده زي شكل standard الاتحاد الأوروبي عمله عشان أي حد بيقدّم على شغل أو دراسة أو scholarship في أوروبا كلها يبقى الCV بتاعه شكل واحد، وبالتالي أي جامعة أو مؤسسة في أوروبا بتقبله. طيب بيتعمل إزاي؟ في موقع مخصص أنت بتدخل تحط عليه بياناتك وبيتعمل لك الCV، فتعالَ أوريكم إزاي تستعملوه. هاسيب لك اللينك ده تحت في الdescription، أول ما تدخل عليه هتلاقي الweb page دي، هنا بيقول لك أنت عايزني أعمل لك CV من Europass CV قديم عندك، والّا من الprofile بتاعك اللي أنت مدخّل عليه الdata، والّا هتعمل profile جديد وتبدأ تعمل CV جديد. فإحنا هنختار دي، هادوس على register، هابدأ أدخّل البيانات بتاعتي وبعدين أعمل create an account، هيبدأ يحمّل بعدين يفتح لي الprofile بتاعي، هندوس هنا على no وبعدين هاعمل create my profile، هتبدأ تدخّل هنا كل الdata بتاعتك، الاسم بتاعك، تاريخ الميلاد، work permit يعني أنت معاك تصريح للشغل والّا لأ. في حالتك هنسيبها فاضية عادي، تكتب الgender بتاعك، الnationality أو الجنسية، الcontact information، بعد كده نقدر نوصل لك إزاي، العنوان بتاعك اللي أنت مقيم فيه ويُفضّل مكتوب في الباسبور أو البطاقة. بقى الpostal code ده بتجيبه من على جوجل، بتكتب المنطقة بتاعتك وpostal code وبيطلع لك. بعدين بتيجي على تاني tab اللي هي الwork experience، بتكتب هنا كل وظيفة أنت قُمت بيها لو اشتغلت أي شغل حقيقي، والinternships كمان بتحطها هنا، المدينة اللي اشتغلت فيها والبلد واشتغلت من إمتى لإمتى، وعادي جدًا إنك تكون اشتغلت شهرين أو 3 أنت لسه طالب. بتنزل هنا تحت وبتكتب الحاجات اللي أنت كنت بتقوم بيها، المهام اللي كنت بتقوم بيها. ممكن عادي جدًا تدخل لChatGPT تقول له الtitle بتاعتك وتقول له اكتب لي description عن الtitle ده في الCV بتاعي. طيب أنا اشتغلت أكتر من حاجة، باعمل إيه؟ باعمل هنا شايفين الصغنونة دي add new وبيروح فاتح لي شغلانة جديدة. بعد كده بادوس next، بيجيبني بعد كده هنا عند education and training، الدراسة بتاعتي واتدربت أو عملت أي أنشطة لا صفية. أول حاجة بتدخّل نوع الدراسة دي، فمثلًا high school، university، فأنا لو هاكتب الدراسة بتاعتي حاليًا هاروح كاتبة هنا university، هاكتب هنا الorganization، هاكتب جامعة القاهرة، لو في web site للجامعة بتحطه هنا، وبعدين الlevel الEQF بالنسبة للجامعة هو 6، لو ماجستير بيبقى 7، لو دكتوراه بيبقى 8، ولو أنت في معهد فبيبقى level 5، 4 ده اللي هو ما بين الثانوية العامة والمعهد أو الدراسة الجامعية، وlevel 3 ده الثانوية العامة، level 2 الدراسة الإعدادية، level 1 هو الابتدائي. بعدين درست فين والمدينة درست فيها وبدأت دراستي إمتى، ولو لسه دراستي شغالة دلوقتي أنا لسه في الجامعة باعمل هنا على ongoing. طيب عايزة أضيف مثلًا دراستي الثانوية والجامعة، باروح طالعة هنا عند الصغننة دي add new وباروح ضايفة واحدة كمان أهو. بُص شايف هو لخّص هنا كل المعلومات اللي أنا دخلتها له في الeducation اللي فات، وهابدأ أدخّل هنا واحد جديد. بعدين هادوس next، هيوديني عند الpersonal skills. كمان أنا بالنسبة لي لو عملت أي أنشطة لا صفية بتكتبها هنا، بتكتب مثلًا extra curricular، volunteering، بتكتب اسم المكان اللي أنت اتطوعت فيه أو اتعلمت فيه، ولو ليهم أي ويب سايت، وتسيب الEQF ما تملاهوش، ونفس الشيء بتكتب من إمتى لإمتى وبتعمل next. بعد كده عندنا الpersonal skills، أي مهارات عندك، بيسألك الmother tongue لغتك الأم إيه، وأي لغات تانية أنت بتتكلمها، ولو دخلت أي لغة مثلًا الEnglish هيسألني كل مهارة أنا الlevel بتاعي عامل إزاي فيها. هانزل تحت هالاقي مهارات تانية، لو عندي بقى أي مهارات برمجة، كتابة، تدريس،
فيديو editing، graphic design، أي حاجة اتعلمتها في الجامعة، أي كورسات أخدتها، بتدخّل كل واحدة وبعدين بتدوس plus عشان تتحط عندنا. ممكن أعمل حاجة كمان اسمها skill category، فمثلًا أنا لو بادرس هندسة واتعلمت حاجات كتير أوي في الهندسة، فاحطها كلها تحت category واحدة اسمها engineering. بعد كده في الآخر بادوس create، وطبعًا هو هيطلع لنا دلوقتي حاجة مبدئية جدًا لأن أنا دخّلت معلومات بسيطة أوي، طلع لنا حرفيًا حاجة بدائية جدًا. ولو عايز تحط section جديد بتعمله من هنا، فلنقل مثلًا إنك عايز تحط الكورسات اللي أخدتها كلها مع بعض، فبتعمل section جديد هنا وتسميه courses، تعمل add section وبعدين تحط فيه الكورسات اللي أنت أخدتها. أخيرًا بادوس هنا على share، بعدين باتأكد إن هو عامل select على كل الحاجات دي وبادوس next. باختار اللون اللي أنا عايزة الفونت والكلام يبقى بيه، باتأكد إن الشكل عاجبني وبعدين بادوس next عشان أعمل له share. ده في حالة إن أنا محتاجة الCV كlink، فبادوس هنا على copy link and finish. الطريقة التانية إن أنت تعمله على Microsoft Word أو Google Docs زي ما شُفنا يوسف كان عامل. باعمل إيه؟ كل اللي باعمله إن أنا بافتح Google Docs من هنا، ده زي Microsoft Word بس موجود online وليه templates كتير. باختار أي template مكتوب عليها resume، وأنا أفضّل حاجة ما فيهاش ألوان كتيرة، فممكن مثلًا ناخد ده، أول ما أدوس عليه هيحمّل ويفتح لي الtemplate، كل اللي عليّا إن أنا أغيّر الكلام اللي فيه وأحط الكلام بتاعي. فأبدأ هنا أحط اسمي، هنا الtitle بتاعتي student at كذا كذا، الإيميل، العنوان بتاعي، والحاجات اللي على الجنب دي بقى أنا باختارها أو باغيّر فيها براحتي عشان تطابق الحاجات اللي أنا عايزة أقولها للمنحة. فممكن بدل experience دي أروح كاتبة هنا volunteering واكتب كل مكان أنا اتطوعت فيه، اتطوعت كإيه، كان إيه المهمة بتاعتي، اتطوعت من إمتى، والمهام بتاعتي جوّاه كانت عاملة إزاي. ممكن أحب أعمل حاجات منفصلة مثلًا للكورسات اللي أنا أخدتها، فكل اللي هاعمله إن أنا هاعمل كده select على كل الحاجات دي وأروح عاملة copy وآجي عند آخر جزء هنا أعمل enter وأدوس paste وأضبّط الformatting بتاعه، وبعدين أروح عاملة حاجة جديدة let's say مثلًا هنا courses واكتب اسم الكورس اللي أنا أخدته إمتى وهكذا. طيب ممكن أعمل الCV بتاعي بأشكال إيه تاني؟ في أداة أنا باحبها جدًا ولو مش عارفها لغاية دلوقتي فدي مشكلة كبيرة وهي Canva. ده ببساطة موقع بيبقى فيه graphic designers من تخصصات كتيرة جدًا، بيعملوا templates أو زي أشكال معينة، إحنا كل اللي علينا إن إحنا نغيّر الكلام المكتوب جوّه ويبقى معانا الCV جاهز. فأنت كل اللي هتحتاجه إن أنت تعمل account، مش محتاج تدفع ولا أي حاجة، الfree كفاية أوي فيه. هتروح جاي هنا على الشمال عند templates وبعدين تطلع في الsearch هنا وتروح كاتب CV، اعمل enter وبعدين دَوّر على حاجة ما فيهاش العلامة بتاعة الtag دي معناها pro يعني لازم تدفع عشان تاخده. فلو خدت الCV ده مثلًا ده free وشكله حلو أوي، كل اللي هاعمله إن أنا هادوس عليه وبعدين هاعمل customize this template وهاغيّر كل حاجة أنا عايزاها. فأول بس ما آجي على الtext هنا هيعمل عليه select، هادوس double click وهاكتب الاسم بتاعي، هاقول هنا مثلًا student at كذا كذا، الcontact يقدروا يوصلوا لي إزاي، الexperience نفس الحاجات اللي اتكلمنا عنها. طيب مثلًا هو حَط هنا الprofessional experience وحَط حاجتين، فلنقل إن أنا عايزة أقول 4 حاجات، وبدل الprofessional experience عايزة أخلّيها مثلًا volunteering، اتطوعت في 4 حاجات. هاكتب الحاجتين بتوعي هنا وبعدين هاعمل zoom out، هselect كل حاجة أنا عايزة أشيلها من هنا وأعمل لها cut، هاعمل add page وأعمل لها paste وأروح رافعاها هنا لفوق، وبعدين هاجي هنا أروح منزّلة، شايفين أنا أي حاجة بادوس عليها هو بيبدأ automatically يخلّيني أغيّر فيها. هادوس على الline ده أنزّله تحت شوية وهاروح مقرّبة دايسة مثلًا على الexperience دي كلّها كده على بعضها، أروح عاملة لها copy paste وأروح منزّلاها تحتها بالضبط، كده عملت مساحة لexperience جديدة وأروح مالية، أعمل paste تاني وأروح عاملة واحدة تحتها، كده بقى معايا 4 experiences في الvolunteering. بس كده أروح جاية تحت كاتبة الeducation بتاعي، الhigh school بتاعتي كانت فين أو المدرسة الثانوية، ولو أنا بادرس في جامعة دلوقتي، لو الGPA بتاعك أو المعدل التراكمي بتاعك أو مجموعك كويس اكتبه هنا، لو مش كويس يُستحب ما تكتبوش. بس كده، ده كان فيديو عشان تشوف إيه الtools أو الأدوات اللي ممكن تستخدمها عشان تعمل الCV بتاعك. عايزة أفكّرك إن الCV في المنحة حتى لو ما كانش شرط أساسي في الapplication، فهو فرصة قوية جدًا إنك تبيّن للمنحة دي أنت قد إيه حد active ونشيط في المجتمع بتاعك، وإنك مختلف عن أي حد تاني بيروح الجامعة أو المدرسة الصبح يا دوبك ياخد دروسه ويروّح تاني. أنت حد بتعمل فرق في أي مجتمع وهتعمل فرق مع المنحة. أخيرًا بافكّركم إن الفيديو ده جزء من كورس طويل جدًا إحنا عاملينه عن التقديم على المنح خطوة بخطوة، فأتمنى تكونوا استفدتوا وأقابلكم في الفيديو الجاي اللي هنتكلم فيه عن الmotivation letter أو خطاب النية. باي باي.